اهدي الفيديو ده للجماعة اللي قاعدين بيقولوا انه حاكم اقليم دارفور ورئيس حركة جيش تحرير السودان المارشال مني اركو مناوي هرب الى المانيا بزوجته، وروجوا للكلام ده كثير جدا في الميديا في الايام اللي فاتت. ونحن بسبب الشبكة والواقع العليم من الامطار وخيره ما قدرنا نرد، لكن انا ارد بالفيديو ده، يعني بما انه ما قاعدين نحب نوثق، لكن انا بوثق بالفيديو ده عشان نرد للجماعة اللي بيقولوا انه الحاكم هرب. ده الفيديو قدامك يا اصلي، يا اللي بتكذب وتحاول تروج في واقع اصلا ما بحتاج اننا نروج. والحاكم هو اصلا زول محايد، يعني بخليه يهرب شنو يعني؟ بعدين هو عمره 30 سنة قاعد بناضل ضد البشير ما هرب، الليلة يهرب يخليها؟ كذاب. يلا كشف بعينك يا معلم واملى عينك وخلي الفيديو ده معاك اهداء تذكار. مش هو هسه الان محايد؟ كان في الهرب ما قاعدين نهرب احنا. خلي كلامك ده، يلا كشف وشوف الكروزر الجميل ده منو اللي بنزل منه العان، يعني خليك شايف. كشف، شيل الفيديو ده وصف لكل جماعتك، قول لهم الكلام ده في دارفور الان. الزول ده ما مشي ولا خطوة من هنا، حيكون قاعد مع شعبه ده لحين يعم السلام ويكون هنالك امن واستقرار.